كي قلت لكم في الشورت، اليوم ان شاء الله غادي نعلمكم الطريقة كيفاش كنعلم وليداتي يكتبوا les alphabets. كي قلت لكم يعني الطريقة المكتوبة في livre ماشي هي الطريقة باش كنكتبوا. donc غنبداها majuscule، كنبداو مع majuscule. عندنا A وعندنا B، عندي C، عندي D، عندي E، عندي F، عندي G، عندي H، عندي I، عندي J، عندي K، L، M، N، O، P، Q ولا Q، R، S، T، عندي U، عندي V، عندي W، عندي X، عندي Y، عندي la lettre Z. ياك كنحاول نفرق بين les lettres، ما عندي ما جبتش مسطرة نفرق بيناتهم. هكا كنجي قدام كل lettre وكندير واحد la flèche. عندنا هاد la lettre A كنلقاوها بجوج طرق، soit هكا soit كنلقاوها هكا. كنجي كتعطيني هاد، يعني donc la lettre A majuscule كتعطيني هاد. الا لقيتها هكا donc راه A، ولا لقيتها هكا راه A. donc la lettre B، شنو شي واحد اخر نخدم نخدم بالازرق. عندي B كتعطيني اما B هكا ولا كتعطيني B بهاد الطريقة كنكتبوها. كنجي كندير لها هكا وكندير la flèche ديالي. عندي C كنلقى بطريقة واحدة مكتوبة، D كنلقاها حتى هي بطريقة واحدة مكتوبة هكا. عندي E كنكتبوها بطريقة واحدة، la lettre F كنكتبوها بطريقة واحدة. عندي la lettre G، كنقول انا G مولات الكريشه، G هي هادي مولات الكريشه G. عندي la lettre H كنلقاوها بجوج طرق مكتوبة، سواء كنكتبها هكا ولا كنكتبوها هكا. la lettre I عادية كتكتب، la lettre J تنكتبوها عادي حتى هي هكا. شتي عندنا la lettre K تنكتبوها هكا، la lettre L هكا، la lettre M تنكتبوها بجوج طرق، سواء كنلقاوها هكا ولا كنكتبوها حنا هكا. كما كنقولوا ولادي كنقول لهم جوج طلعات هكا، يعني باش كيفرقوا بين la lettre M ولا lettre N. par contre la lettre N حتى هي كتكتب بجوج طرق، تتكون اما هكا ولا كنكتبوها هكا. شتي عندنا la lettre O تتكتب هكا. دابا حنا كنوريهم يعني الطريقة كيفاش كنكتب. la lettre P كنكتبوها اما هكا وكتكون بطريقة واحدة اخرى، كنجي كنلقاوها كتكون غير عادية، المهم هكا كتكون، ولكن الاغلبية كنكتبوها هكا. la lettre K لا كيلو تتكتب هكا. la lettre R هادي حاولي توريهم انا كيغلطوا فيها بزاف، نطلع هكا ونجي ديال la lettre R. la lettre S هكا، la lettre T هكا، la lettre U هكا، la lettre V. وحاولي ما امكن يعني توضحي لهم الحروف. la lettre W هكا، la lettre X هكا، la lettre Y هكا، la lettre Z خلاص هكا. كي قلت لكم يعني حاولوا يعني نكتب majuscule ونكتب جوج الوانات. هذه هي الطريقة باش كنخدم مع ولادي، يعني majuscule ياكو وقدامها كنكتب بطريقة minuscule comme quoi، وتحطي له livre قدامه وتعطيه بحال دابا نهار كعطية غير كلمة واحدة ويكتبها حرف حرف. وحاولي يعني بهذه الطريقة كيحفظ les alphabets، يعني كيحفظها majuscule وفي نفس الوقت كيحفظها minuscule وكيعقل عليها كيفاتك. والله العظيم حسب تجربتي. الا ما كيكمل السيمانة كيبقى يخدم الولد بلا ورقه، يعني ولكن يوميا كنعطيه يكتب يوميا. النهار الاول مثلا كلمه، نهار الثاني جوج كلمات، نهار الثالث جمله، وهي غادي حتى تبارك الله كيبدا يكتب. انا كنعاود نقولها، يعني اول حاجة قبل ما تبداي معاه بهذه الطريقة خصو يعرف بان عندنا les lettres، les alphabets عندنا تيتكتبوا minuscule و majuscule، يعني comme quoi كيعرف يفرق، يعني نفس الحرف. كنجي كنكتب له انا الحروف، كتبي بواحد اللون مغاير يعني majuscule، وعطية قدامه الحرف كيتكتب majuscule. وبهذه الطريقة تيقوا بيا، انا حسب تجربتي الا تيكتبوا مخير. وهاد الورقة خليوها قدامهم وحاولوا بهذه الطريقة كيفاش تخدموا مع وليداتكم باش كيجيهم كل شيء سهل. وثيقوا بيا، يعني طريقه جد جد سهله، و زعما انا حسب تجربتي نجربها مزيان. وكنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، وان شاء الله في الاسبوع الجاي بقى العمر نخدم شي verbe واحد اخر ديال ال deuxième groupe باذن الله، ونوريكم الطرق ديال ان deuxième groupe فيها بزاف ديال les verbes، يعني اللي كيتصرفوا بنفس الطريقة وكاين اللي ما كيتفسروش بنفس الطريقه. كنتمنى تكونوا فهمتوا كاملين، والله يوفق الجميع، وشكرا لكم بزاف.